بدأت الدولة العثمانية في أواخر القرن الثالث عشر على يد عثمان الأول، زعيم قبيلة صغيرة في شمال غرب الأناضول. كانت البداية متواضعة، لكن رؤية عثمان وحكمته كانت أساساً لبداية إمبراطورية ستستمر لأكثر من 6 قرون. خلال القرن الرابع عشر توسعت الدولة بسرعة، مستفيدة من ضعف الدول المجاورة وصراعاتها الداخلية. بدأ العثمانيون بالسيطرة على المدن والقرى الصغيرة، ثم توجهوا نحو البلقان، حيث تمكنوا من تأسيس نفوذهم على أراضٍ واسعة، مما جعلهم قوة صاعدة في المنطقة. في القرن الخامس عشر ظهر السلطان محمد الثاني، المعروف بمحمد الفاتح. كان هذا الزعيم محنكا وذكيا، وحقق إنجازا تاريخيا لا ينسى عندما فتح مدينة القسطنطينية عام 1453. هذا الحدث أنهى الإمبراطورية البيزنطية، وجعل من إسطنبول الجديدة عاصمة عظيمة للإمبراطورية العثمانية. أصبحت إسطنبول مركزا للعلوم والفنون والاقتصاد، وازدهرت فيها العمارة والمساجد والمكتبات لتصبح مثالا حضاريا يعكس قوة الدولة العثمانية. بعد ذلك دخلت الإمبراطورية في عصر من القوة والاستقرار، خاصة خلال عهد السلطان سليمان القانوني في القرن السادس عشر. وسع سليمان حدود الدولة لتشمل أجزاء كبيرة من الشرق الأوسط، شمال إفريقيا، وأوروبا الشرقية. اشتهرت هذه الفترة بالقوانين المنظمة، الجيش المحترف المعروف باسم الإنكشارية، والإدارة المحكمة التي جعلت من الدولة مثالا في التنظيم والعدالة. مع مرور الزمن واجهت الدولة العثمانية تحديات كبيرة. الحروب الطويلة، صراعات السلطة الداخلية، والضغوط الاقتصادية بدأت تؤثر على قوتها. القرن السابع عشر والثامن عشر شهد تراجع الإمبراطورية تدريجيا، مع فقدان بعض الأراضي لصالح القوى الأوروبية، وظهور صعوبات في إدارة أراضيها المتنوعة ثقافيا ولغويا. في القرن التاسع عشر بدأت الدولة تشهد تغييرات كبيرة، مع محاولات الإصلاح والتحديث لمواكبة أوروبا الحديثة، لكنها واجهت مقاومة داخلية وضعفا في البنية الاقتصادية. أدت هذه الضغوط إلى ضعف أكبر وانقسامات داخل الدولة، مما مهد الطريق لتراجعها أكثر فأكثر. مع بداية القرن العشرين دخلت الدولة العثمانية الحرب العالمية الأولى إلى جانب قوى المحور. بعد هزيمتها انهارت الإمبراطورية رسميا، وبدأت حقبة جديدة مع تأسيس الجمهورية التركية الحديثة على يد مصطفى كمال أتاتورك عام 1923. بهذه الخطوة انتهت قصة الدولة العثمانية بعد أكثر من 6 قرون من التاريخ الغني والمعقد. الدولة العثمانية تركت إرثا عظيما في مجالات العمارة، الفنون، الثقافة، القانون، والعلاقات الدولية. قصتها مليئة بالدروس عن القوة، الطموح، الصبر، والتحديات التي تواجه أي إمبراطورية كبيرة. من بدايات متواضعة إلى أوج القوة، ثم الانحدار والتحول، تظل قصة الدولة العثمانية جزءا مهما من التاريخ البشري، يعكس رحلة طويلة من النضال والابتكار والتغيير المستمر. مع مرور الوقت أصبحت الدولة العثمانية أكثر من مجرد إمبراطورية عسكرية، فقد تطورت لتصبح مركزا ثقافيا وفنيا وعلميا هاما. المدن الكبرى مثل اسطنبول، إزمير، وبورصة لم تعد مجرد مراكز إدارية، بل أصبحت أماكن تلتقي فيها الحضارات المختلفة. تجمعت فيها المكتبات الغنية بالكتب النادرة، والمساجد الضخمة المزخرفة، والقصور الملكية الفخمة، لتشكل لوحة حضارية رائعة. في هذه الفترة شهدت الفنون الإسلامية تطورا كبيرا، من الخط العربي والزخارف الهندسية إلى الموسيقى والمسرح. كما أن التجارة ازدهرت، حيث ربطت طرق القوافل البرية والموانئ البحرية الإمبراطورية بعالم أوروبا والشرق، ما جعل الدولة العثمانية ملتقى للثقافات والأفكار الجديدة. رغم هذه الإنجازات لم تغب عن الدولة التحديات الكبيرة، فالتنوع العرقي والديني بين سكان الإمبراطورية كان مصدر قوة، لكنه في الوقت نفسه سبب لصراعات داخلية. ومع ضغوط أوروبا المتزايدة في القرنين الثامن عشر والتاسع عشر، بدأت الدولة تواجه صعوبات كبيرة في الحفاظ على وحدتها واستقرارها السياسي والاقتصادي. ولكن حتى في أوقات الضعف ظلت الدولة العثمانية رمزا للمرونة والقدرة على التكيف، مستمرة في التأثير على العالم من حولها، سواء من خلال قوانينها، نظامها الإداري، أو إرثها الثقافي والفني الغني. مع دخول القرن التاسع عشر واجهت الدولة العثمانية تحولات كبيرة. بدأت محاولات الإصلاح والتحديث، تعرف باسم الإصلاحات التنظيمية أو الإصلاحات العثمانية، والتي هدفت إلى تقوية الجيش، تحديث الإدارة، وإصلاح النظام التعليمي والقضائي. رغم هذه الجهود واجهت الإمبراطورية مقاومة من بعض القوى الداخلية والمحلية، إضافة
إلى الضغوط المتزايدة من القوى الأوروبية التي سعت للاستفادة من ضعف الدولة. كانت الحروب والصراعات الداخلية جزءا لا يتجزأ من هذه الفترة، حيث حاولت بعض المناطق الانفصال أو الحصول على حكم ذاتي مثل الحروب في البلقان وشمال إفريقيا. ومع ذلك استطاعت الدولة العثمانية أن تحافظ على وجودها، مستفيدة من خبرتها الطويلة في الإدارة والحكم. ورغم كل التحديات ظلت رمزا للاستقرار النسبي في منطقة معقدة سياسيا وثقافيا.